السلام عليكم ومرحبا في دروس مصباح. معكم محمد بياد في هذا الفيديو ان شاء الله اللي غادي نشوفوا فيه شابتر 2 لو كوميرسون. دونك فوالا كوميرسون هو التاجر بالعربيه. دونك فوالا لو كوميرسون لي غارونتي دو لا كونستيتيسيون ماروكان. غادي نشوفوا الضمانات اللي عطاهم لينا الدستور المغربي بانه كيضمن لينا لا ليبرتي دو كونكورونس، يعني حريه المنافسه etc. La Constitution marocaine 2011 a réservé un titre entier, titre 2, aux libertés et droits fondamentaux des citoyens. Donc voilà. أهم الحوايج اللي جا بهم الدستور المغربي 2011 هو أنه جا في التيتر 2، يعني في الجزء الثاني كيدوي على الحريات وحقوق الأساسية اللي كيتميز بها المواطن. Parmi les droits et libertés garantis par notre Constitution figurent. دونك فوالا من ضمن هاد الحقوق والحريات اللي كيضمنهم لينا الدستور ديالنا المغربي هما لو دروا دو بروبريتي اي لا ليبرتي دونتربروندر. دونك فوالا اهم حاجه اللي كيضمنها هي الحق ديال الملكيه وحريه المنافسه. دونك فوالا l'article 35 de la dite constitution stipule au début de son alinéa 2. دونك فوالا في الارتيكل 35 اللي مشينا بالضبط الكونستيتيسيون ماروكان في الديبي ديالو غادي نلقاو كيدوي في البدايه ديالو علاش يعني هاد البارتي هادي مزوزه من هاد الارتيكل هذا. ليطا غارونتي لا ليبرتي دونتربروندر اي لا ليبر كونكورونس. دونك فوالا ليطا كتضمن لينا الحريه ديال المنافسه. هذا اهم حاجه هي الحريه ديال المنافسه. دونك فوالا الدوله كتضمن الحريه ديال المنافسه. دونك انسي hormis les personnes exclues par la loi, يعني من أهم الأشخاص اللي concernent par la loi, l'accès à la profession de commerçant au Maroc est libre et garanti, mais sous certaines conditions dont certains tiennent à la personne et d'autres sont liés à l'activité. Donc voilà, أهم حاجة هي يعني باش تكون commerçant، يعني باش تكون commerçant ما سهلش باش تكون commerçant. كاين واحد لي conditions اللي هما لي conditions les concerne la personne يعني الشخص اللي وكاين les conditions les concerne l'activité اللي كيمارسها الشخص. دونك فوالا باش تكون كوميرسون احنا غادي نشوفوا لي كونديسيون. كي كوميرسون شنو هو الكوميرسون؟ لو ستاتي دو كوميرسون كومبورت دو تيب دو كونديسيون. يعني باش تكون كوميرسون خاصك دو تيب دو كونديسيون، جوج شروط باش تكون كوميرسون. شنو هما؟ سي tenant à la personne des commerçants. غنشوفوا دابا لي كونديسيون tenant à la personne، يعني لي كونديسيون اللي كيتعلقوا ليا بالشخص. لا كاباسيتي كوميرسيال سي تري امبورطون، الاهليه التجاريه. نشوفوا يعني واش مؤهل انك اكزيرسي لو كوميرس او نو. Les interdictions, la déchéance, l'incompatibilité et le commerce soumis à une autorisation. Donc غادي نشوفوا هذوك الحالات اللي ممكن تنزع عليك منها. يعني ممكن ما تبقاش كوميرسون، تكون كوميرسون ما تبقاش، ولا يعني تكون انت ديجا طايح في واحد المشكل وما تقدرش تكون كوميرسون. يعني هذاك المشكل هو اللي غادي يخليك ما تكونش كوميرسون. غادي نشوفوا كيفاش شنو ولا ديشيونس الحرمان، نشوفوا الانكومباتيبيليتي عدم التوافق. غنشوفوا الكوميرس سومي ا ان اوتوريزاسيون، خاصو اوبليغاتوار واحد الرخصه يعني باش اكزيرسي الكوميرس وتكون كوميرسون. سي تونون ا لاكتيفيتي. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا لي كونديسيون تونون ا لا بيرسون. في الفيديو بريسيدون ان شاء الله غادي نشوف فيه لي كونديسيون تونون لاكتيفيتي كوميرسيال. دونك فوالا في لاكتيفيتي غنشوفوا لاكومبليسمون دي زاكت دو كوميرس. يعني كاين واحد لي زاكت دو كوميرس اللي خاصك تكون كتمارس يعني الكوميرس في واحد الاطار محدد اللي كتحددوا لنا الماده 6 يعني والماده 7. دونك لارتيكل 6 لارتيكل 7 دو كود دو كوميرس. وغادي نشوفوا خاص اوبليغاتوار تكون اكزيرسي الكوميرس، خاص تكون ليكزيرسيس habituel او بروفيسيونيل دي كوميرس ou l'exercice de l'activité commerciale en son nom et pour son propre compte. يعني خاصك تمارس يعني التجارة بواحد الطريقة هي اعتيادية habituelle، يعني avec le temps au professionnel يعني مهنية. غنشوفوا هادشي بالتفصيل. وخاصك exercer l'activité commerciale بالاسم ديالك et pour وبالكونت ديالك، عندك واحد الكونت في لابون. دونك فوالا
نشوف دابا لي كونديسيون تونون à la personne la capacité commerciale غادي نشوفوا يعني لي كونديسيون تونون à la personne ou la capacité commerciale. Donc le droit commercial marocain, la capacité commerciale obéit aux règles des statuts personnes. Article 12 du code de commerce est suivant. Premièrement, les conditions خاص تكون marocain major, يعني خاص تكون واحد personne اللي هو major يعني بالغ. باش تكون major كاينين لي كونديسيون. Premièrement خاصك justifier l'âge de la majorité 18 années. Article 209 des codes de famille. Donc خاصك تجيب واحد لا بروف يعني سوا الحاله المدنيه ديالك يعني ليطا سيفيل سوا لا كارت ناسيونال. دونك باش تجي سيفي بان عندك 18 عام خاص اوبليغاتوار باش تكون عندك 18 عام. وهذا الشيء راه كاين في الارتيكل 109 من مدونه الاسره. Ou deuxième condition, le très important, être capable et sans interdiction. خاصك تكون capable انك ما عندكش شي مرض ما معوقش يعني ماشي هانديكابي. دونك فوالا وخاصك تكون sans interdiction يعني تكون بدون ما دايرش مثلا واحد ديجا يعني الملف ديالك فيه شي مخالفه مع يعني المخزن ولا فيه مشدود في السجن ولا شي مشكل يعني ولا انت مثلا استاذ ولا ميديسين. غنشوفوا هادشي بالتفصيل ان شاء الله. يعني خاصك تكون sans interdiction. دوزيام كونديسيون اللي هو الا كنتي هادي ماجور مزيان يعني خاصك تكون برومييرمون خاصك تكون الكاباسيتي خاصك تكون ماجور. ماروكان ماجور انكابابل هنا دونك راك ماروكان ماجور مي كاين واحد المشكل اللي هو انكابابل يعني هنايا خاصك تكون اوبليغاتوار. هذا هو الكونديسيون ديال لا كاباسيتي كوميرسيال. هذا هو الكونديسيون اللي تري امبورطون. مي هادو غادي نشوفوا غير لي كا اللي كيكون عندك واحد المشكل وشنو خاصك دير باش تعالجو. دونك ماروكان ماجور انكابابل يعني انت ما قادرش يعني مثلا عندك واحد المرض هانديكابي اكسيتيرا. دونك غنشوفوا شنو يعني شنو خاصك في هذه الحاله. انتردي ديكزيرسي لو كوميرس يعني ما تقدرش تمارس الكوميرس صوف يعني باستثناء خاصك شنو خاصك صوف دون لو كا او إلي ريبريزونتي بار ان توتيل. يعني هنا خاصك واحد الوصي واحد الولي امر او واحد الوصي اللي غادي ينوب عليك يعني هو اللي غادي يقوم بدوك المهام اللي انت ما تقدرش ديرهم. علاش؟ حيت انت هانديكابي مي انت راه غادي تمارس يعني غادي تكون كوميرسون مي غادي تمارس بسون كونت وسون بروبر نوم يعني بالاسم ديالك وبالكونت ديالك. مي شكون اللي خاصك ضروري اوبليغاتوار واحد التيتيل يعني واحد الوصي اللي غادي مثلا الاب ديالك ولا الام ديالك ولكن هذاك اللي غادي يمارس يعني حتى هو خاص يكون سون انترديكسيون. دونك فوالا كاين ماروكان مينور في حاله كنتي قاصر يعني ماجور يعني هادو هما لي كونديسيون. الا كنتي مينور دونك فوالا موفر فيك هاد ايتر كابابل وسون انترديكسيون مي نتايا ما عندكش هاد لاج ديال 18 عام. هنا كيف ما شفنا انت راه عندك لاج ديال لا ماجوريتي مي انت ماشي كابابل يعني انت ماروكان ماجور انكابابل يعني نتايا ماشي كابابل واخا سون انترديكسيون. شفنا شنو خاصك دير خاصك واحد تيتيل. مي هنا مينور شنو خاصك il peut exercer sur deux conditions fondamentales يعني ممكن تقدر تمارس يعني الكوميرس مي تحت واحد جوج شروط اللي هو اساسيه. première condition اللي هو approcher l'âge de la majorité 16 ou 17 années يعني خاصك تكون قريب للاج ديال 16 عام و17 عام. يعني هنايا يعني خاص يكون هاد الكونديسيون اي اوبليغاتوار خاص تكون اي ماشي او اي يعني هاد الكونديسيون هو تحقق. ولكن مازال خاصك كونديسيون اخر هو افوار ان اوتوريزاسيون دو جيج يعني خاصك واحد الموافقه ديال القاضي يعني ديال ديك التريبينال ديال المحكمه. خاصك ضروري يعطيك واحد لوتوريزاسيون هو اللي غادي يسمح لك بانك تمارس الكوميرس وتكون قريب ما بين لاج 16 17 تكون المهم هنا تقدر تكون عندك 17 عام يعني قريب 18 وتاخذ واحد لوتوريزاسيون. دونك فوالا اترونجي يعني لكن انت يا واحد البيرسون اللي هو ماشي ماروكان يعني ما عندوش لا ناسيوناليتي ماروكان. pour exercer au Maroc avoir au moins 18 années يعني خاص على الاقل تكون عندك اوبليغاتوار يكون عندك هاد الكونديسيون ديال بروميير كونديسيون في لي كونديسيون دو لا كاباسيتي كوميرسيال اللي هو لاج دو لا ماجوريتي خاص يكون عندك. مي par exception il peut avoir une autorisation du juge
يعني وباستثناء ان خاصك ضروري تاخذ واحد لوتوريزاسيون مع عند القاضي. لا لوا 54 17 ارتيكل 15 دي كود دي كوميرس، يعني هنايا في من خلال لا لوا 54 بالضبط لارتيكل 15 من الكود دو كوميرس، يعني مدونة التجارة. دونك فوالا. وكاين واحد الحالة أخرى هي ديال لا فام ماغيي. لا فام ماغيي يعني المرأة المتزوجة كان قبل ما يمكنش ليها اكزيرسي لو كوميرس، مي دابا يعني ملي جا الكونستيتيسيون ديال 2011 ممكن كيقول لك بو لا فام ماغيي بو اكزيرسي لو كوميرس سون اوتوريزاسيون دو سون ماغيي، ارتيكل 17 دو كود دو كوميرس. دونك فوالا مشينا لارتيكل يعني الفصل او الماده 17 من مدونه التجاره، كتقول لنا بانه المراه تقدر تمارس التجاره بدون الموافقه ديال الزوج ديالها. قبل 2011 كان ضروري المراه اللي بغات دير الكوميرس التجاره خاصها ضروري تاخذ الموافقه ديال الزوج ديالها. دونك فوالا كنشوفوا حالات كاين شي اساتذه، انا الحاله غادي نخليها حتى نوصلوا ليها. دونك فوالا ديال تونون لاكتيفيتي ماشي لا بيرسون. دونك فوالا لي زانترديكسيون لا ديشيونس كوميرسيال. دونك فوالا غادي نشوفوا هنايا يعني دوك الحالات لي كا اللي ممكن انت ما تقدرش تمارس الكوميرس، او بيان يعني انت كنتي كتمارس الكوميرس ودرت وقع لك واحد المشكل وما تقدرش تبقى كوميرسون، يعني هتنزع منك هذيك الصفه يعني لو ستاتي دو كوميرسون. دونك فوالا le droit marocain interdit le commerce aux personnes qui ont encouru certaines condamnations. يعني القانون المغربي كيمنع يعني ممارسة الكوميرس بالنسبة للأشخاص اللي مرتكبين واحد الجرائم، يعني la déchéance d'un droit et le fait de ne plus pouvoir en obtenir la reconnaissance en justice. يعني obligatoire خاصك تكون ما ديرش واحد الجريمه او لا ما ديرش واحد المخالفه ضد القانون باش تكون كوميرسون. لا ديشيونس كوميرسيال هو الحرمان من لارتيكل 711 ا 720 دي كود دو كوميرس. دونك فوالا من لارتيكل 711 حتى لارتيكل 720 دي كود دو كوميرس هنايا كيدوي ليا غير على لا ديشيونس كوميرسيال. شنو لا déchéance? C'est l'interdiction de diriger, gérer, administrer ou contrôler directement ou indirectement toute entreprise commerciale ou artisanale et toutes les sociétés commerciales ayant une activité économique. L'article 711 du code de commerce. Donc, كيقول لك هنا ممنوع منعا كليا انك تديريجي وتجيري وتادمينستري، يعني ممنوع انك ديريجي واحد لونتربريز وتجيري واحد لونتربريز او بيان سوسيتي ودير الاداره يعني ادمينستري واحد لا سوسيتي ولا تكونترولي دير واحد المراقبه سواء ديريكتومون يعني بواحد الطريقه اللي هي ديريكت انت كاين، سواء انك عاطي ديك الصفه ديال واحد اخر يعني هي الان ديريكتومون بالنسبه لكل لي زونتربريز كوميرسيال سواء تجاريه او ارتيزانال حرفيه يعني كدير حرف، سواء ان سوسيتي كوميرسيال او شركه تجاريه اللي عندهم واحد لاكتيفيتي ايكونوميك ايون ان اكتيفيتي ايكونوميك. يعني هنا هذا هو لا ديشيونس كوميرسيال ما تقدرش كتمنع يعني كتمنع ديريجي. دونك فوالا كتمنع انك تكون عندك ديك لو ستاتي دو كوميرسون، كتمنع يكون عندك الصفه ديال التاجر. هادشي كاين في الارتيكل 711 من مدونه التجاره. Lorsque le tribunal prononce la déchéance commerciale, il doit en fixer la durée qui ne doit être inférieure à 5 ans. Donc هنا في l'article 719 du code de commerce كيقول لنا عندما تنطق المحكمة بسقوط الأهلية التجارية تحدد مدة هذا الإجراء التي لا يمكن أن تقل عن 5 سنوات، ويمكن أن تأمر بالنفاذ المعجل لمقررها وينتهي سقوط الأهلية التجارية وعدم الأهلية الانتخاب الناجمة عنه بقوة القانون في أجل محدد دون الحاجة إلى صدور حكم. دونك فوالا يعني هاد المحكمة أنها كتأمر بأنه السقوط ديال الأهلية التجارية إلا كنتي يعني داير واحد المخالفة مع القانون أو عندك واحد الديلي أو لا يعني جنحة أو لا يعني أو الجناية، هادشي كامل كيؤدي إلى سقوط الأهلية.
يعني وتحدد مدة هذا الإجراء التي لا يمكن أن تقل عن 5 سنوات. Donc voilà. L'exercice du commerce au mépris d'une interdiction n'empêche pas d'acquérir la qualité du commerçant. L'article 11 du Code de commerce et les actes conclus demeurent valables. Donc هنا في l'article 11 يعتبر تاجرا كل شخص اعتاد ممارسة نشاط تجاري رغم وقوعه في حالة حظر أو سقوط أو تنافي. يعني كل شخص اعتاد أنه يمارس التجارة، دونك فوالا راه كيكسب واحد لي كونديسيون اللي كيخلوه يكون تاجر واخا هو طاح في داك السقوط أو التنافي أو الحظر ديال ديك يعني داك ستاتي ديال الكوميرس. فوالا. دونك l'incompatibilité commerciale و لو كوميرس اوتوريزي. غنشوفوا شنو هي l'incompatibilité commerciale، يعني عدم التوافق. يعني ممكن انت تكون كتمارس واحد عندك واحد المهنه ديالك وبسبب ديك المهنه ديالك ما تقدرش تكون كوميرسان، او لا لو كوميرس اوتوريزي حتى هي هنايا خاصك ضروري واحد الرخصه باش تكون كوميرسان. L'incompatibilité commerciale. Toujours dans le souci d'assurer la modalité des activités commerciales, certaines personnes ne peuvent jamais exercer le commerce et sont exclues de ce droit. On distingue par exemple هنا كيقول لك ديما حنا في الحاله ديال لاكتيفيتي كوميرسيال، يعني هنايا كيف ما كتشوفوا قال لك بعض الاشخاص ما يقدروش انهم هما فينهم certaines personnes ne peuvent jamais exercer le commerce، يعني بعض الاشخاص ما يقدروش يمارسوا التجاره. علاش؟ يعني السبب غنشوفوا شنو هو. les fonctionnaires de l'État par exemple et l'ensemble des personnes des collectivités publiques. donc voilà اللي بغى يعرف شنو هي لي كوليكتيفيتي بيبليك ممكن يمشي للفيديو ديال الفينانس بيبليك، الفيديو الاول وغادي يعرف شنو هما. دونك لي فونكسيونير هذوك الموظفين ديال الدوله هما واحد لونسومبل دي بيرسون دي كوليكتيفيتي بيبليك. باغ اكزومبل لو بروفيسور استاذ ما يقدرش يمارس التجاره. علاش؟ لان المهنه ديالو لا كنتي علاش؟ لان في الكود دو كوميرس كيقول لنا ما يمكنش ليك تكون استاذ وتمارس التجاره وتكتسب الصفه ديال التاجر. دونك هادو من لي كونديسيون. دونك فوالا هنا لا كيتسمى عدم توافق، يعني انت استاذ وغادي تمارس التجاره، لا ما يمكنش. دونك فوالا كاين عندنا دونك فوالا هنا دي مومبر دو بروفيسيون ليبرال باغ اكزومبل اركيتكت، يعني هذوك المهندسين المعماريين، الميديسين، طبيب، يعني اكسبير باغ اكزومبل خبير، كونطابل، محاسب. دونك فوالا هاد دي مومبر دو بروفيسيون ليبرال، يعني كيمارسوا واحد البروفيسيون اللي كتكون حره، يعني بحال المهندسين المعماريين ولا كونطابل، يعني كيكون ليبر، اكسبير ميديسين اكسيتيرا. هادو حتى هما ما يمكنش ليهم يمارسوا الكوميرس، علاش؟ حيت المهنه ديالهم هي اللي ما كتسمحش لهم. ولي زوكسيليير دو جيستيس، يعني هادوك المساعدين ديال العداله، باغ اكزومبل افوكا، جيج، نوتير. يعني باغ اكزومبل افوكا يعني محامي، جيج قاضي، نوتير موثق اكسيتيرا. حتى هادو ما يقدروش يمارسوا التجاره، انتيردي. ولكن ممكن يديروا واحد البلان دابا مع الكونستيتيسيون ديال 2011، يعني جاب داك لا فام ماري، يعني ممكن المراه تمارس التجاره بدون الموافقه ديال الراجل ديالها. دونك ممكن كيف ما كنعرفوا شحال من استاذ دونك كتلقاه يعني كيقري في لافاك و او ميم طون عاطي لمراتو يعني كدير الكوميرس. يعني علاش ما يمكنش ليه هو يدير الكوميرس؟ دونك فوالا يعني دير واحد البروجي وكيدير الكوميرس، مراتو كدير الكوميرس، دونك فوالا كيعطيو الزوجه ديالهم دير الكوميرس. Le non-respect de ces restrictions entraîne des sanctions pénales et disciplinaires. Donc كيقول لك عدم الا ما احترمناش هاد لي ريستريكسيون، يعني هاد لي كونديسيون، راه هاد الشيء غادي يؤدي بينا لواحد العقوبات اللي كتكون جنائيه وكتكون تاديبيه. دونك فوالا يعني لي سانكسيون بينال كيكونوا طالعين في العقوبه ديالهم على لي سانكسيون ديسيبلينير. مي لي زاكت دو كوميرس اكومبلي ديمور فالابل، يعني l'article 11. Mais les actes de commerce كيبقاو ديما صالحين selon code de commerce d'après l'article 11. Donc voilà نشوف دابا le commerce soumis à une autorisation. يعني باش تمارس الكوميرس خاص تكون عندك واحد الاوتوريزاسيون، واحد الترخيص. يعني سي لو كا باغ اكزومبل ايتابليسمون دو كريدي، يعني ديك مؤسسه الاطمئنان. يعني باغ اكزومبل هنايا كيكون عندها واحد لوتوريزاسيون، خايده واحد الرخصه باش غادي تكون هي يعني كتسمى حتى هي تاجر. لو كوميرس دو طاباك، يعني هنايا كوميرس تجاره ديال التبغ، مثلا ديال شي واحد عنده ساكا
هذاك مستكار اوبليغاتوار كيكون داير واحد الرخصه ودالكول، يعني ديك اللي كيمارس كيبيعوا الالكول باغ اكزومبل في اسيما تلقاه، دونك فوالا اللي كيبيعوا المخدرات وداكشي، دونك فوالا داكشي يكون عندهم رخصه اكسيتيرا. دونك فوالا، دونك هنا غادي نكون ساليت الفيديو. في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا لي كونديسيون تونو على الاكتيفيتي، يعني كيخصوا لاكتيفيتي بالضبط، يعني دوك الشروط باش تكون عندك واحد الصفه ديال التاجير، كاين واحد لي كونديسيون اللي كيخصوا لاكتيفيتي. دونك فوالا، شكرا للمشاهده، ما نساش لايك وتشترك في القناه الا كنتي من المشتركين الجدد، وخلي شي كومونتير. شكرا للمشاهده مجددا.